L'exercice ديالنا ديال tout à l'heure عندنا هاد لا كيس فيها لي بول جو تير دو بول سيمultanément دونك كاردينال ديال اوميغا كاردينال ديال اوميغا عندي هنا هو سي 5 جوج كنحسبها بالكالكيلاتريس كندير اسيدي 5 ان سي ار جوج وكتخرج هي 10 دونك هي 10 فوالا à obtenir deux boules de même couleur. أول حاجة كي خصني نديرها نفسر شنو هو. دونك دو بول دو ميم كولور دونك غناخد بلون بلون وجوج نوار هما اللي عندي. دونك غادي نحسب كاردينال ديال أ جوج بلون من دوك لي تروا جوج نوار من دوك لي دو. تيقوا بيا غنلقى هنايا 3 زائد 1 هي 4. دونك بي دو أ غتكون كاردينال دو أ سور كاردينال ديال أوميغا. شحال 4 على 10 اللي هي 2 على 5. بي دو بول كي بورت لو نيميرو لو ميم نيميرو دونك انا ملي دابا تبدلات مابقيتش كنشوف الالوان غنشوف لي نيميرو. الوغ ملي غنشوف لي نيميرو غنقول انا في بي خصني نجبد النيميرو 0 0 و 1 1 فوالا. دونك كاردينال دو بي شكونو 0 0 شحال عندي من الزيروات عندي جوج دونك غنجبد جوج من هادوك الجوج. شحال عندي من 1 عندي 3 دونك سي 3 جوج وحتى هنا غنلقى 4 بالحساب بالكالكيلاتريس. دونك بي دو بي هي كاردينال دو بي سور كاردينال ديال اوميغا. كاردينال ديال بي حسبتها بالكالكيلاتريس لقيت 1 زائد 3 4 4 على 10 اللي هي 2 على 5 فوالا. دابا طلبوا لي بي دو ان انتر بي. اول حاجه غادي نديرها باش نحسب بي دو ان انتر بي نكتب شكونو ان انتر بي دو بول دو ميم كولور اي دو ميم نيميرو. دونك انا كتبتها كنفكر نشوف بغيت انا جوج ديال الكواري فيهم لو ميم نيميرو اي لا ميم كولور. دونك نقدر نجبد بي 0 بي 0 ما نقدرش نجبد بي 1 بي 1 حيت عندي وحده وكندير ان تيغاج سيمultané و ان 1 ان 1 هادشي اللي عندي. دابا انا كتبتها فهمتها وغنحسب ملي قلت لكم قبيله بوغ كالكولي ان بي دو ان انتر بي كتبها دير ان كونجيكتور ها هي فين هي ومن بعد جو كالكول. دونك جو ليكري كنفكر فيها نعطي واحد الفرضيه شنو يخرج ليا ومن بعد كنحسب. الوغ شنو هو كاردينال ديال ان انتر بي deux boules qui portent 0 0 blanche 0 0 B 0 0 donc عندي جوج بريد جوج و جوج بريد جوج كتخرج ليا 1 plus 1 هي 2 donc P de 1 inter B c'est cardinal de 1 inter B sur cardinal de oméga c'est-à-dire جوج على 10 1 على 5 voilà. من بعد طلبوا لي P de A union B انا ما كنفكرش P de A union B عندها واحد لا فورمول P de A union B est égal à P de A plus P de B moins P de A inter B. Donc كتشوف بأن ما نقدرش نحسب هنا P de A union B لما كنعرفش شحال كتسوى P de A inter B. الوغ شحال خرجت ليا P de A خرجت ليا 2 على 5 P de B 2 على 5 و P de A inter B 1 على 5 كتبقى ليا 3 على 5 أنا حسبتها فوالا. من بعد غنجي لا كيسيون اللي كاينه هنايا لا كيسيون اللي كاينه عندي هنايا لتحت. الوغ جي اون اوتر كيسيون كتقول ليا calculer la probabilité d'obtenir deux boules de même couleur sachant qu'ils portent le même numéro. هنا غير كنثبت هاد البروبابيليتي كونديسيونيل راه ساهله كنجي كنلقى في هاد السؤال دابا نسميه السؤال 3 المهم. دونك عندي هنايا probabilité داك اش كاين قدام بروبا obtenir même couleur كنكتب شويه كنقص لي مو باش نقتصد sachant le même numéro وكنتامل باسكو هادشي كيكون عندي ماشي كندير كلشي ما عندي probabilité même couleur. شكون هاد même couleur عندي même couleur كنسميتو A فوالا sachant même numéro. شكون même numéro كنسميتو B عندي في ليكزيرسيس. دونك انا بغيت نحسب بي دو ا هذا اللي قدام probabilité هو اللي غيكون الفوق ساشون بي. اش كتقول لا فورمول كتقول ليا بي دو ا ساشون بي سي بي دو ا انتر بي سور بي دو بي. دونك هنايا سي ايغال
P de A inter B sur P de B. P de A inter B حسبتها هي 1 على 5. P de B كانت حسبتها قبيله خرجت ليا 2 على 5 وغتعطيني 1 على 2. دونك P de A sachant B خرجت ليا 1 على 2. دونك هنا كيخصني أول حاجة نكتب مزيان شنو عندي، يعني نعرف شكون اللي صادق، و تري امبورطون شكون اللي كاين قدام لو مون بروبابيليتي. نقدر نزيد واحد السؤال، اسكو A et B sont indépendants. سؤال زدتو شحال خرجت ليا بي دو ا ساشون بي؟ خرجت ليا 1 على 2. واش كتساوي بي دو ا حيت باش يكونوا دو زيليمون انديبوندون؟ الا كانت مثلا بي دو ا ساشون بي هي بي دو ا، ولا بي دو بي ساشون ا هي بي دو بي، يعني داك واحد الحدث ما كيأثرش على الاخر، يا با دانفلونس دو لان سور لوتر. شحال هي بي دو ا عندي انا؟ بي دو ا خرج ليا هي 2 على 5. دونك كنلقى ماشي بحال بحال، دونك ا et b ne sont pas indépendants. Voilà. دونك هذا سيتي ان اكزرسيس اللي فيه الكونديسيونمون، ومن بعد غنشوفوا لي فاريابل الياتوار. دونك هنا لحد الساعه وصلنا هنايا، باقي لنا واحد لابارتي ديال لي فاريابل الياتوار، وغادي نشوفوا فيها من بعد هاد الورقه هادي اللي غنصيفط لكم في كلاس روم جو بونس.